ولك ما غزر ملحنا وياك يا فلان، ولك مو صوج الملح لا وحق عيونك الصلفات. الملح طبع الوفا من ينحط على الزاد، بس طبع البشر يكره طار المغزرات. انا المثلك لا يدخل عشرة الطيبين، لانش ما طولت تحسب المقصرات. انا احساس اللي كمته من درت مكفاك، حسبالك انساهن جروح المخزنات. دور لك عذر من نتلاقى انا وياك، وحذرك من جرح ملشوم بالعبرات. انا من طبيت بير الظم شايل اسرار وياي، وي طلعت من البير اكشف هالمسرات، واطلع شك بقلب لك كان لك مضموم، واجيك شحوف من تقضي المعسرات. اقضيهن واجيك النوب شايل الغيظ، واحط سلايتي بعيون المخزرات، واحط دمعة الباك يا سنين على فرقاي، وحط اربع حياطين واتذكر الصفنات. انا شايل لك بقلب غيظ ما شالت جبال، وعضب هامي طول المسافات. اقضيهن وعاتب كل من جفا وياي، ومحليل الاسود وحط المقمرات. انا طبع البلابل ما تحشق السجان، انا طبع البلابل ما تحشق السجان. هم يفتح سجنهن ويردن الشجرات، هم يفتح سجنهن ويردن الشجرات. الشاعر اخوكم حسين البدري.